ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي؟ ده عاملين مش ايه؟ يا رب تنجيد، تكونوا بخير. ده النهارده ب 40 عندي بره، سيد هنشوف تشكيلة القماشة الجديدة. يا رب ده 40 يعني واحد. ده الزيتي ده؟ الزيتي ده اخر حتة مفيش منه. يا بكام؟ ده 35 متر، هي 4 متر بس. 4 متر وده ب 30؟ ده ب 35. ده ب 35. الأسعار غليت النهاردة، واللي في ايدك ده بكام؟ ده ب 30. ده ب 30 الكشمير والرمادي، وده ب 30 المشجر ده. ده كله فين عند سيد؟ ده اشكال جديده، هي زي ما انتم شايفين ده كده، والاخضر ده كله فين عند سيد؟ ده ب 40 صح؟ ده ب 40. شايفين الاشكال اهو، ما شاء الله عنده تشكيله حلوه. ده كله فين عند سيد؟ عنده اشكيله حلوه. ده ستانات، ده كله ستان اهو، حلو قوي القماش دوت، ما شاء الله جايب تشكيله حلوه اهو النهارده اهو. شايفين القماشات دي كلها اهي، ما شاء الله جايب تشكيله حلوه اهو. والرمادي حلو قوي جميل، شايفين الاشكال كلها ما شاء الله عليه تحفه. الاحمر والاخضر والفوشيا والازرق، ده كله فين عند سيد؟ شايفين الاشكال دي كلها فين عند سيد؟ اللبني ده ها؟ الجديد ده اي حاجه المتر ب 40 جنيه. ده فين عند سيد؟ قطن. ده قطن كله، ده كله فين عند سيد؟ القماشات اللي انتوا شايفينها ديت قطن، المتر ب 40 دي منها صح؟ كل فيديو ما تنسونوش باللايك والشير. لو اول مره تشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي زر الجرس.